السلام عليكم. بداية الفيديو نصلوا على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بصحة وعافية، ان شاء الله بخير. هنا مثل ما تعرفون كانت المجمدة عطلانة، فدزيناها للمصلح. الحمد لله طلع عطل هو مو بسيط، بس الحمد لله صلحها، فجبناها وطلعتها بالحوش، يعني هم نزلوها بالحوش واني غسلتها وبعدين طببناها وجمدت، والحمد لله كل شي ما بيها، ان شاء الله تدوم ويانا هيك. بنات هذا الروتين، هذا روتين تنظيفات العيد، وهذا اول جزء واخر جزء، بعد ما انزل اي تنظيفات لانه هو كل شي اريد انظفه نظفته بهذا الفيديو. اما الباقي كله يحتاج شي بس مسح وكنس، اشياء بسيطة، لانه كل شي انا منظفه قبل هذا التصوير. هنا كانت عندنا ملابس ما طالعه ما مصفطه، فقررنا نصفطها. وبنات هذا الروتين اليوم مال يوم الثلاثاء تنظيفات العيد. وهنا شوفوا سويت على مود شي يفيد المجمدة. الصراحة هذا مي بوري، احنا ما نشرب مي بوري، نشرب شو اسمه، تمام. فشنو اني شريد اريد هذا المي، يعني احنا ما نشربه، بس خليته بقطالة، غسلت القطالة، راح اخليه بقاعية المجمدة، لانه الصراحة تقول ماما كلش يفيدها. فغسلت القطالة وترستهن، هسه راح اوديها بالمجمدة. وهنا الثلاجة هم كانت الثلج مالتها يعني تخطى الحدود، فلازم اغسلها، فكسرت الثلج مالتها بالبداية، ما وعدتها طفيتها، كسرت الثلج مالتها وبعدين غسلتها وكملت وصورت لكم اياها، واخر شي ما نمسح بيها. طبعا غسلت الفريز والجو، بس انا صورت لكم بس الفريز مالت الروتين يطول، ورجعت الغراض اللي كانن بيه، وبس خلص يعني دور الثلاجة. وهنا بنات الفراشات مالات النوم بعد ما صفطتهم وكملت وخليتهن على النظيفة بشكل حلو هيجي، بس قررت اصورهن يعني هنا. بنات بما انه هذا روتين اليوم، يعني انا صورته اليوم، سويت حملة العيد اليوم، وجاي امنتج اليوم، وهسه راح انزل اليوم ان شاء الله كله اليوم عمود يصير فريش وحلو. شنو شوفوا، هو فيديو مشتريات العيد وفيديو حملة العيد، فما يصير انزل مشتريات العيد قبل تنظيفات العيد، فخليني انزل هسه هاي التنظيفات عمود وراها انزل لكم ملابسنا مال العيد ومشترياتنا للعيد. صراحة مشتريات تفتح النفس كلش حلوة، بس ان شاء الله لو اول يوم العيد لو بيوم عرفة ان شاء الله انزلهن، لانه هو ما بقى شي، فلازم انزل بهيك ايام انزل لكم مشترياتنا. خليني اقول لكم يعني شنو. شوفوا بيوم اللي جاي هسه انظف اللي هو اليوم يوم الثلاثاء من الصبح تقريبا 7 هيك، يعني لأنه السوق لازم هيك واحد يطلع له هيك وقت، يعني فترة السيارة والكذا. هناك كنت جاي أنظف والقاع مبللة مي، وأنا حاطة الموبايل على الكاونتر، فصعدت على الكاونتر قمت أصور الغراض شلون مطلعتهن، وجاي انظف في الجو. انا كل شي طلعته وجاي انظف في الجو. فراحت امي واثنين من خواتي على مود اشترى الملابس مال العيد. الصراحه ما قبلت اروح واصور، قلت اصور حمله العيد احسن، فبقيت بس اني ويا نفرات اثنين بالبيت نايمين لس وحده. تمام، قامت ما ادري منين تطلع، شوفوا ترست العلب كلها، جلفتها ذني، شفتوا بعد بس اشطفهن، جلفتهن بالزاهي وقاصر. انظف شي اذا ردتوا تسوون حملة وردتوا شي يساعدكم بالتنظيف، يعني مو بشر. شوفوا مزيل الدهون والقاصر والتاي الطور، يجنن يجنن شي، اكيد الزاهي مو همات. قسما بالله يعني انا طبقت لي اكثر من شغله ويا الثلاجه ويا المطبخ ويا غير سوالف، انه اروح مثلا يطلبون من عندي اكل اسوي او غير شيء، يعني كلها طابقتهن ويا المطبخ. ويعني هو المطبخ وحده يراد يوم كامل، فبديت من 7:30 خلصت الساعة 3 العصر. يعني ما اعرف تعب بيومها، حتى تعورت بايدي، بس بقيت مستمرة ولا الي غرض. كملت المطبخ على مود يروح هم المطبخ من راسي، مال عود انظفه بيوم عرفة مو حلوة. راح اخلي يوم عرفة عبارة عن انه اراويكم مشتريات، راح اسوي عناية بالبشرة وهيجي صبغة ظافر وكذا وهاي السوالف، يعني هاي التحضيرات الحلوة احسن من ما اخليه للتنظيفات، مو صح؟ بنات، شوفوا العلب وين خليتهن. خليتهن هنا بالحوش على الشمس على مود ينشفن. بنات، شوفوا بشنو راح ابدلهن. هذني مثل ما شفتوا شكلهن هيجي دائري، راح ابدلهن بهذني. طبعا صوت ابو الغاز منور الفيديو. طبعا ساعة 10:00، فكلها هيج وقت، ابو الغاز، ابو المي، ابو الخضرة، كلها تفتر هيج وقت. شوفوا بنات، نفس هاي بالضبط، بس هاي على شي معروف، احس على شكل مثلث. يلا نغير، ليش لا؟ خلي نغير، خلي اغيرهن وارجع لكم. فبنات، هذني بالكاونتر فوق الجلاسات كلهن نزلتهن والدولكات وغيرت مكاناتهم، وخليت مثلا، شوفوا، خليت مثلا هسه هاي الجلاسات فوق اللي جاي تشوفونهن شكلهن صيفي مال عصير وثلج وكذا، كلهن اللي فوق الشفافيات. اما اللي بيهن دفو، سوالف الشتا وسوالف القهوة والحليب، هاي الجلاسات، الكواب العفو، جوا كلهن خليتهن اللي جوا. وهنا الحمد لله على سلامتي، تعورت بالكاونتر، شقت ايدي، وبس استمريت انظف. المهم، فاي خليت الرف الفوق اني اسميهن جلاسات صيفية، وجوا للكواب الشتوية، هيجي احسن مو؟ وهنا أنا علب البهارات. هسه يعني اليوم بعد ما رجعت امي من السوق جددت هاي البهارات كلها من جديد. ان شاء الله همات من انزل فيديو المشتريات انزل لكم شنو اشترينا بالتفاصيل. هنا الشكل النهائي والنتيجة النهائية للمطبخ. هنا كل شي خلصت. الصراحة أنا صورت هواي، بس حبيت اختصر لكم، يعني أنا صورت يعني هواي، بالحقيقة طولت أكثر، بس حبيت اختصر لكم ما أوجع لكم راسكم وياي بالتنظيف. هنا شي أكيد شاي للوالد، يعني البابا. قعد الساعة 1:00، فرد من عند ريوق، سويت له ريوق ويا شاي، بس ورا الريوق يريد بعد شاي. بابا يعني مشكلته مشكلة ويا جقاير وشاي، هنا اثنين مضرات للصحة، بس يشرب بيهن هواي. فسويت له شاي، بس اليوم ما عجبه، يقول أنا ما أحب شاي تفاح، أحب شاي عطور. فهنا شفت أمي عايفة قلبية على الماكينة هيجي على نص الكفة، فأنا حبيت أستغل الفرصة وأجي أكف شوي، وانكفيت شوي ونعفتها، خفت خاف أخربها لأن بعدنا مو كل شوي الكفة. وهنا دنيا مغرب، طلعنا المدات اللي عندنا وسخة، كيف لكم الله همين وسخات، مو يعني فارشين بالبيت وسخات، لأنه بابا يطلعهن بالحديقة لما يجونا جماعته ويقعدون على الفيل فيتوسخن تراب ويا فيل. المهم احنا ما فارشين جوا، ما موسخين، ما عندنا، بس هذول الاثنين وسخات وهالبطانتين وسخات، فغسلناهن وشطفناهن وشريناهن، بس هن هذين عندنا وسخات. والبردات نزلتهن اليوم وإن شاء الله أغسلهن، إذا غسلتهن إن شاء الله أشارككم غسلهن أو لا، أو من أعلكهن، ما أدري، قلت لكم انتظروا فيديو عرفة. وهنا غسلت الملابس بالليل وشريتهن وصور شكلهن النهائي بس. وهاي كانت نهاية الفيديو، الباري يحفظكم، أنا كلش أحبكم، bye bye، انتظروني على فيديو عرفة وفيديو المشتريات.